بما انه يا صديقي موسم الكرة السعودية بات قريب من النهاية، صار فينا نحكي انا وانت بدون اي انتماءات او اي انحيازات، مثل ما انت متعود على مستوى الكرة السعودية عن افضل 5 لاعبين هذا الموسم. وبما انه بقناة كرة توك انت دائما متعود تسمع حكي ما بتسمعه بمكان ثاني، رح نحكي انا وانت عن افضل 5 لعيبة اندر ريتد بموسم الكرة السعودية، وفيك تتعامل معهم على انه مثل قناة كرة توك. انا بعرف انه انت هذا الوجه شايفه قبله بمرة، بس ليش لحد اللحظة ما انك عامل سبسكرايب؟ الجواب عندك. اتمنى انك توعدني انك تعمل سبسكرايب بعد نهاية هذا الفيديو، ومن هلا اعمل لايك وشير الحلقة لاكبر عدد ممكن، لانه يا صديقي بهي الحلقه حنحكي عن افضل 5 لاعبين على مستوى الدوري السعودي موسم 23 24 وعن افضل 5 لاعبين اندر ريتد على مستوى نفس الموسم. فكالعاده انا اغيد. وبدايه مرحبا. دائما يا صديقي لما اغلب الناس تجي لتختار افضل اللاعبين على مستوى الدوريات كامله، موضوع الارقام بشكل جزء كثير كبير من اهميه فن الاختيار، كونه هي واحده من ابسط الشغلات اللي انت ممكن توصلها بعالم كره القدم. الا انه يا صديقي اللاعب اللي حابتدي فيه قائمتي لافضل 5 لاعبين على مستوى الدوري ما يقدموا بعيدا عن الارقام اعلى بكثير من الارقام اللي قدمها لحد هي اللحظه روبن نيفيز. بالرغم من انه هذا اللاعب هو اكثر لاعب صناعه للاهداف على مستوى الدوري السعودي، الا انه ما يقدمه روبن نيفيز بعيدا عن صناعته للاهداف اهم بكثير من كم الاهداف اللي صنعه لحد هي اللحظه. جزء كبير من منظومه خورخي خيسوس مبني على روبن نيفيز، واذا في حال تم انتقاد الصفقات اللي تعاقد معها الهلال بيوم من الايام فهي تم انتقادها انها ما بتمتلك صانع لعب، ولربما هذا واحد من الاسباب اللي خلى نادي الهلال يتعاقد مع نيمار وكونه بحاجه صفقه كلاس اي. روبن نيفيز اللي يتم التعامل معه بين الهلاليين على انه محور الارض، ما يقدمه روبن نيفيز للهلاليين بخليك تتجرأ وتقول على انه هو واحد من افضل اللاعبين اللي مروا في تاريخ الدوري السعودي، مو بس بموسم واحد. معدلات افتكاك عاليه وحجر الاساس بعمليه بناء اللعب، وفي حال انت قررت تزعج الهلال وتخلي الهلال يبدو اضعف مما هو عليه بالواقع اضغط روبن نيفيز. روبن نيفيز افضل صانع العاب متاخر على مستوى الدوري، وما يقدمه من تمريرات مفتاحيه وادوار دفاعيه وتسديد من خارج منطقه الجزاء بخليني احكي وبدون اي انحيازات وبعيدا عن كل ما صنعه الهلال هذا الموسم، روبن نيفيز واحد من افضل اللاعبين. اما بالنسبه للاعب الرابع فهو لاعب بدا الموسم اساسا بكميه انتقادات كثير كبيره، وجمهور النادي اللي هو بيلعب له حاربه كثير وتم وصفه كثير من الاوقات بالبكايه، الا انه الجميع يشعر بالندم لانه ازعجه ببدايه هذا الموسم. انا لما اجي اقول لك انه ببدايه موسم اجيت واخذت منك رقمك المفضل واللي هو ال9 وعطيته للاعب محقق بلندور، وطول فتره الذهاب عم طالب برحيلك لحتى كريم بنزيما يشعر بالراحه، الا انه حمد الله بناء على ما قدمه لحد هذه اللحظه خلاني ما اقدر غض البصر عن تواجده بقائمه افضل اللاعبين، منافسه متروفيتش وكريستيانو رونالدو وكل اللاعبين اللي تخدم على هدول اللاعبين وبتصنع لهم كم كثير كبير من الاهداف، وفجاه بتلاقي حمد الله متواجد بقائمه الهدافين. قدرته على اقتناص الفرصه من اللاشيء خلت الكل يؤمن بانه هذا المهاجم هو افضل مهاجم اجنبي مر على الدوري بناء على الارقام، واظن شرحنا الفكره قبل. حمد الله وبخطى ثابته مو بس اقتحم قائمه الهدافين على مستوى الدوري السعودي هذا الموسم، وانما اقتحم قلوب الاتحاديين اللي كانت ببدايه هذا الموسم عم تحاول تفرش الارض لكريم بنزيما وعلى كتاف الساطع حمد الله. فاتوقع ما قدمه لحد هي اللحظه بخليني ومن دون اي تفكير اعلنها وبشكل رسمي انه حمد الله هو رابع افضل لاعب على مستوى الدوري السعودي. اختيار اول لاعبين يا صديقي بقائمه افضل 5 لاعبين على مستوى الدوري السعودي كان بالنسبه لي واحد من اسهل الامور. تعامل معه على انك انت فايت على محل مليان شغلات حلوه، وبشكل بديهي ضربت عينك على اجمل قطعتين، الا انه الصعوبه بدات من اللحظه. اختياري للاعب الثالث كان فيه جزء كثير كبير كمان من عالم الارقام، كونه يتم التعامل معه على انه افضل حارس على مستوى الدوري السعودي. ياسين بونو افضل حارس فيك يا افريقيا، وافضل حارس بين الحراس العرب. ياسين بونو اللي عاش طول عمره على مستوى اوروبا، لربما بسبب جنسيته ولربما لانه كان بيلعب بانديه مثل اشبيليا، الا انه يا صديقي رفضه لعرض ريال مدريد وبايرن ميونخ واختياره للهلال اثبت بنهايه المطاف انه واحد من اهم الخيارات في مسيره هذا اللاعب. كثير من الانجازات اللي صنعها خيسوس مع الهلال كان ياسين بونو هو المفتاح الاساسي فيها. سلسله الانتصارات التي لم تكسر لحد هي اللحظه ياسين بونو ساهم بشكل مباشر باستمرار هي السلسله. لحظات كثيره مر فيها الهلال بمشاكل دفاعيه، الا انه التصديات اللي كان يقوم فيها ياسين بونو واللي هلا عم تخطر ببالك وانا عم بحكي معك، سواء كنت هلالي او مجروح من الهلال، خطرت لقطه ببالك قام فيها ياسين بونو فغيرت مسار المباراه تماما. اللحظات اللي بيقدر فيها الهلال يفترس خصمه ويضربه بمقتل، اذا بترجع لقبل ثواني كثير قليله حتشوف واحد من التصديات الخرافيه اللي قام بها افضل حارس على مستوى افريقيا، اي نعم ياسين بونو. تتفق او لا تتفق فالكومنتات وجدت لهذا السبب، كومنت ببلاش اذكر رايك صاحبي. اما بالنسبه للمركز الثاني فهو كان واحد من اصعب الخيارات وانا عم حط هي القائمه، كونه المركز الاول محسوم وانت عرفان مين صاحبه. فبالمركز الثاني كمان لاعب جديد من الهلال، مو لاني بشجع الهلال، لانه كل ما يصنعه الهلال
الهلال بخليك تختار بديهيا 3 لعيبه من اصل 5 من قائمته. بالبدايه اخترت سعود عبد الحميد لانه غيابه قدام ضمك اشعرني بانه الهلال لو لم يتواجد سعود عبد الحميد فقد جزء كثير كبير من فعاليته. سعود عبد الحميد اللاعب اللي ما بيعرف معنى الاصابه، قول ما شاء الله، لربما واحد من اكثر اللاعبين لعبا للدقائق على مستوى الدوري السعودي. بدك اياه هجوميا حاضر وموجود، وبدك اياه دفاعيا متواجد وبقوه. سعود عبد الحميد هو الظهير الاكثر تكاملا بمركز فيه كم كثير كبير من المنافسين تحديدا بهذا الموسم، الا انه انا ما قدرت اختار سعود عبد الحميد كواحد من افضل 5 لاعبين على مستوى الدوري السعودي، والسبب يعود وبشكل مطلق لسالم الدوسري، اللاعب اللي تعودت انت طول المواسم السابقه انك تسمع معلقين كثير قاعده عم تحكي طول الوقت ارحم عقولنا يا سالم. ابداع حقيقي بقدرته على تسجيل الاهداف المميزه، ولما يتم وصفه بانه هو الاجنبي التاسع في نادي الهلال تدرك تماما عن قيمه اللاعب المحلي اللي عطت نادي الهلال بعد جديد على مستوى كره القدم السعوديه. بالرغم من انه اهتمامي بالدوري السعودي ما كان من وقت كثير طويل، وبالرغم من انه لا امتلك القدر الكافي من المعلومات اللي بتخليني اقدر قيم افضل لاعب على مستوى تاريخ كره القدم السعوديه، الا اني من ما رايته من سالم الدوسري بخليني اتجرأ وانا ضميري مرتاح بشكل كثير كبير انه سالم الدوسري ان لم يكن الافضل في تاريخ الكره السعوديه هو منافس على المرتاح، متواجد على مستوى قائمه صناعه اللعب، ومتواجد على مستوى السجل التهديفي، القائد بالرغم من تواجد اسماء كثير كبيره بتشكيله الهلال، الشخصيه الحاضره والابداع على مستوى 1 ضد 1، والثقه اللي بتشوفها بعيون الهلاليين بمجرد رؤيه الكره مع سالم الدوسري من المستحيل تخليك تعمل قائمه عن افضل 5 لاعبين ومن دون سالم. فاذا عندك مشكله انت ارحم عقولنا، لانه والله العظيم مو ظابطه هو من دون سالم. اما بالنسبه للاعب الافضل فانا واعي تماما انك انت عرفته من دون الحديث عنه. كريستيانو رونالدو وتواجده كافضل لاعب على مستوى المكان اللي هو بيتواجد فيه هو واحد من بديهيات كره القدم. اللحظه اللي اختار فيها كريستيانو رونالدو التوجه باتجاه الرياض، كل الصحافه العالميه كانت عم تحكي عن مقدار القيمه اللي ممكن يضيفها كريستيانو رونالدو للمشروع السعودي، الا انه بالطريقه اللي بيتعامل فيها كريستيانو رونالدو مع مجريات الاحداث على مستوى الدوري السعودي، شكل احتفالياته وسعادته المبهجه للجميع بتخليك تعرف انه كريستيانو رونالدو هو الوحيد اللي يدرك القيمه اللي اضافها المشروع السعودي لكريستيانو رونالدو. استمراره بتكسير الارقام القياسيه هو هوايه مفضله، وتواجده على صداره هدافين الدوري اللي بيلعب فيه هو شيء بالاجبار بعمره ما كان اختيار. وبعد تسجيله لهاتريكين على التوالي باخر جولتين على مستوى الدوري السعودي استحضرني تصريح لطيب الذكر عمك السير أليكس فيرغسون، حيث قال نصا ليونيل ميسي مثل السمكه، وباللحظه اللي حيطلع فيها من برشلونه كثير من الممكن انه يخف وهجه، الا انه كريستيانو رونالدو سواء تواجد بكويز بارك رينجرز او حتى رينجرز بذات نفسه عنده القدره على تسجيل هاتريك بعيدا عن كل الظروف المحيطه. كريستيانو رونالدو من اللحظه اللي غادر فيها ريال مدريد لحد هلا سجل 11 هاتريك، واليوم بعمر ال40 سنه 2 هاتريك على التوالي، ومقدار مساهماته بالاهداف بعيدا عن الاهداف اللي عم يسجلها يفوق لاعبين كثير اصغر منه بالعمر، ولربما في بعض الناس بتشوفها اعلى بالجوده. اما ليونيل ميسي باللحظه اللي غادر فيها برشلونه 0 هاتريك، بعيدا عن الصراع بين العباسنه والحمادين. نقاشنا اليوم عن افضل لاعب على مستوى الكره السعوديه، واللاعب اللي سيتوج بجائزه افضل لاعب على مستوى الدوري. كثير من الناس من الممكن انها تتعامل مع هي الجائزه على انها ترويج للدوري السعودي ومن بوابه كريستيانو رونالدو، الا انه هي يا صديقي حتكون جائزه مستحقه للاعب سلط الضوء على الكره السعوديه الا انه عاد للحياه من بوابه دوري روشن. وهيك بنكون حكينا على افضل 5 لاعبين هذا الموسم، واتوقع انا وانت متفقين بالخمسه، لانه لو انا وانت ما لنا متفقين كنت انت هلا طالع من الفيديو يعني. وبما انك وصلت لهون فاتوقع انه الموضوع عجبك، فاعمل سبسكرايب، انا ما بفهم شو ناطر انت، لحتى نبلش حديث عن اكثر 5 لاعبين مظلومين هذا الموسم. جزء من المظلوميه يا صديقي كان بسبب الانديه اللي بيلعبوا فيها، اما نادي ما عليه تسليط اعلامي كثير كبير، واما نادي عم يمر بواحد من اسوأ مواسمه، لكن اغلب الخيارات حتكون بسبب تواجد لاعبين تواجدت معنا بقائمه افضل 5. ولما يكون عندك لاعب بينافسك على نفس المركز وبيقدم اداءات اعلى منك بشوي صغيره، الطبيعي انه يكون الحديث عنه، فبالله شعور انت مظلوم. ومن هون حبلش لك ب5 اكثر لاعب مظلوم هذا الموسم. مندي حارس الاهلي، تواجد ياسين بونو والارقام القياسيه اللي عم يحققها الهلال، البدايه الكارثيه اللي بداها الاهلي وبسبب الضعف الهجومي اللي بيعاني منه نادي الاهلي خلى الحديث عن مندي اساسا اقل من جوده مندي بالواقع. 13 كلين شيت، وهو ثاني اكثر حارس حصولا على شباك نظيفه بالرغم من تواجد ديميران. مندي اللي عاد الى الحياه بفضل جمهور الاهلي يستحق بانك انت تسلط عليه الضوء بشكل موازي لكميه الضوء المسلط على ياسين بونو. تدخلات كثير مهمه بمسار موسم النادي الاهلي هي الفتره، وجزء كثير كبير من استمرار النادي الاهلي لحد هي اللحظه بحلم الوصول للاسيويه سببه مندي. بنظره بسيطه على منظومه الاهلي الدفاعيه وبنظره اعمق على الاسماء اللي بتتواجد قدام مندي بخليك تسال حالك سؤال كثير مهم: كيف مندي قدر يصنع
مع هذا الكم الكبير من الكلين شيت بالرغم من تواجد هي الاسماء. فمشان يرتاح ضميري انا يا صديقي مضطر اقول لك انه لو لم يتواجد ياسين بونو على مستوى الدوري لكان مندي واحد من افضل 5 لاعبين هذا الموسم على مستوى دوري روشن. اللاعب الرابع يا صديقي ممكن يكون صدمه بالنسبه لك، واكيد انت سامع بمصطلح لاعب و10 خشبات. جواد اليامق هو هذا اللاعب، بينما نادي الوحده عم يعيش حاله من التخبط، وبالرغم من استقباله لكم لا يستهان فيه على مستوى الاهداف بشكل عام، الا انه جواد اليامق هو النقطه المضيئه بموسم الوحده المظلم، وتحديدا بمواجهاته لانديه الصندوق. في كل مره نادي الوحده بيواجه احد انديه الصندوق يظهر جواد اليامق، واحد من اهم المدافعين المتواجدين حاليا على مستوى الدوري السعودي، ولولا عمره الكبير اتوقع كان واحد من اهم الخيارات اللي حتستهدفها انديه الصندوق على مستوى الصيف. حضور عالي على مستوى الكرات العاليه، وحضور اكثر علوا على مستوى الكرات الثابته، التهديد المباشر لمرمى كل الخصوم بكل كره ثابته يلعبها نادي الوحده. فانا شايف انه جواد اليامق ما يقدمه مع نادي الوحده اقل بكثير من ما كان منتظر منه ومن ما انت بتعرف عنه. اما بالنسبه للاعب الثالث فانا حاعطيك خيارين وانت نقي واحد منه. فراس البريكان، اللاعب اللي يعتبر انه علاج العقم الهجومي للنادي الاهلي، اللاعب اللي قدر يسدد 19 تسديده على المرمى وسجل 15 هدف، نسبه عاليه كثير غير متواجده عن اسماء اكبر بكثير من فراس البريكان. وبالرغم من صغر سنه الا انه ما قدمه مع النادي الاهلي ما شفع له ليكون اساسي على مستوى المنتخب، وهذا واحد من اكثر الشغلات اللي بتخليني اتعامل مع فراس البريكان على انه اندر ريتد يا رجل. ففراس البريكان هو واحد من اهم اللاعبين هذا الموسم، الا اني انا ما قدرت احسم قراري لحطه بهي القائمه بسبب تواجد لاعب اسمه ميدران، وشفت الحكي اللي حكيناه عن روبن نيفيز كله حطه على هذا اللاعب وتعامل معه على انه محور الارض اللي ما حدا حاسس فيه، عنده القدره على اتخاذ قرارات جريئه. اجرأ من قراري باني احط جواد اليامق بهي القائمه، اللاعب اللي بناء على مزاجه بيحدد بانه نادي الاتفاق اما يسرع الرتم او يبطئه. فهل انت شايف انه ميدران افضل من فراس البريكان، ولا فراس هو اللي بيستاهل يكون معنا بهي القائمه؟ لانه الحديث عن المركزين اللي جايات هو حديث من المستحيل نكون مختلفين عليه. وبرجع بقول لك اذا اختلفنا الكومنتات وجدت لهي الشغله ببلاش الله وكيلك اكتب رايك تحت بالكومنتات. اللاعب اللي احكي لك عنه هلا في 3 اسباب خلتك تشعر بمظلوميته، وسببين من هي الثلاثه اساسا خلتك تشعر باهميته. خربطتك. سلطان الغنام ثاني افضل لاعب مظلوم على مستوى كره القدم السعوديه. اوف شو صعبه جمله افضل مظلوم. المهم الاسباب اللي خلتني اشعر انه سلطان الغنام مظلوم هو تواجد سعود عبد الحميد معه بنفس المركز، فكل ما يفعله سلطان الغنام سعود عبد الحميد عنده القدره على فعله. هذا الشيء خلاك تشعر باللا شعور وحياتك انه سلطان الغنام ما بصير يتواجد بقائمه افضل 5. والسبب الثاني هو تواجد كريستيانو رونالدو معه بنفس الفريق، وهو الشيء خلى كل ما يفعله سلطان الغنام ينسب لكريستيانو رونالدو بالاساس. اما السبب الثالث اللي بيخليك تتاكد من احقيه هذا اللاعب والقيمه اللي بيمتلكها هو ما حدث بنادي النصر باللحظه اللي تعرض فيها سلطان الغنام للاصابه. اصابه سلطان الغنام وما قدمه سلطان لكريستيانو رونالدو خلاني اختاره كثاني افضل لاعب مظلوم على مستوى الدوري. بيستاهل. فلما يكون فريق يا صديقي متواجد على راس الهرم فيه كريستيانو رونالدو، وعنده لعيبه على مستوى خط الوسط مثل بروزوفيتش واوتافيو على مستوى صناعه اللعب، 3 قلوب دفاع دوليين سواء بين لابورت، علي اللجامي وعبد الاله العامري، وتشعر بانه اغلب قوه النصر الدفاعيه سببها سلطان الغنام، واغلب قوه النصر في عالم صناعه اللعب سببها هو سلطان الغنام، بخليك تفتح عيونك وما تكون جزء من المظلوميه اللي عم يتعرض لهذا اللاعب فما تختاره بهي القائمه. فايه يا صديقي كون مقتنع بانه سلطان الغنام هو ثاني افضل لاعب مظلوم على مستوى كره القدم السعوديه، وتعامل معه على انه النصر يمتلك ظهير اجنبي بجنسيه سعوديه. اكيد حابب تعرف مين هو اللاعب الاول، واكيد حطيت خيارات ببالك، الا انه الاسم اللي حاذكر لك اياه انا واثق انه 90% من الناس ما اجى بباله ابدا. نغولو كانتي، النقطه البيضاء باكثر مواسم الاتحاد سوادا من دون اي عنصريه، والله الرئه النابضه في خط وسط نادي الاتحاد. بالرغم من انه من اللحظه اللي تعاقد فيها نادي الاتحاد مع نغولو كانتي كان في حاله من التخوف انه اللاعب اصاباته كثير كبيره، فلك ان تتخيل انه كل لاعبي نادي الاتحاد انصابوا باستثناء نغولو كانتي. من الممكن انه يغيب الاسم اللي بدك اياه عن نادي الاتحاد، الا انه غياب نغولو كانتي بيترك اثر محسوس بدون ما تعرف انه غياب نغولو كانتي اللاعب الاكثر تغطيه للمساحه على مستوى كره القدم السعوديه. وفي احد المقولات المهمه انه ثلثين الكره الارضيه بغطيها المي والثلث الاخر بغطيه نغولو كانتي، صاحب اجمل ابتسامه على مستوى الدوري وصاحب اطيب قلب على مستوى نادي الاتحاد، اللاعب اللي من المستحيل انه انا وانت نختلف في محبته، ولازم من المستحيل انا وانت نختلف في مقدار الاضافه اللي ممكن يعطيها نغولو كانتي لاي نادي بيتواجد فيه. هنيئا للاتحاد بتواجد هذا اللاعب، ويفترض انا وانت نساهم بشكل كثير كبير، بنحاول نحد من الظلم اللي عم يتعرض له هذا اللاعب. الحديث المستمر عن روبن نيفيز وسافيتش والتطبيل اللامتناهي لبروزوفيتش بخليك تشعر بانه مجرد الكلام عن نغولو كانتي قليل بحق هذا اللاعب. انا هذا رايي ومن المستحيل اتراجع عنه. ولحد هون بكون اعلنت لك عن قائمه افضل 5 لاعبين على مستوى الدوري السعودي
قبل ما يعلنها القائمين على الدوري السعودي، وحكيت لك عن لاعبين من المستحيل حدا تاني يحكي لك عنه. فأتمنى انك تسكن لي رأيك تحت بالكومنتات، وأتمنى انك تحاول تحط لايك وتنشر الحلقة بين أكبر قدر ممكن من الناس المهتمين بالكرة السعودية، لأنه نحن على أعتاب الفترة الحاسمة على مستوى الكرة السعودية. ولحد هون أنا مضطر أقول لك أنه خلصت الحلقة، بس حابب أقول لك أنه بشوفك بحلقة جديدة من كرة توك.